السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم على معاني رموز أعطال غسالة الصحون هاير. أول رمز E1، ده معناه إن الباب غير مغلق بشكل صحيح. لو الباب مقفول كويس ومتأكدين، ده بيكون مشكلة في عطل في لوك الباب. E2، درجة حرارة الماء الداخل خارج النطاق، دي مشكلة في درجة حرارة المية وممكن يكون مشكلة في السخان. رمز الخطأ E3، الماء في غسالة الأطباق ليس بالمستوى الصحيح، دي مشكلة ضعف المية. نتأكد إن المية قوية وإن مصفاة خرطوم إمداد المية نضيف، وإن المرشات كمان نضيفة مش مسدودة. عطل E4، افتح باب غسالة الأطباق وقم بإزالة المرشحات، وتحقق من خلو المرشحات الموجودة في الجزء السفلي في غسالة الأطباق من الأوساخ. محتاج تنظيف الفلتر، ونتأكد إن خرطوم الصرف غير ملتوي ونضيف. عطل E5، منخفض أو لا يوجد ضغط ماء. تحقق من تشغيل مصدر الماء وأنه يحتوي على ضغط كاف. برضو مشكلة في صمام المية أو مشكلة في ضغط المية أو مصفاة خرطوم المية ضعيفة بشكل عام. عطل E6، حدد موقع صمام إمداد المياه واغلق مصدر الإمداد والذي سيمنع تدفق المزيد من المياه إلى الغسالة. المياه بتدخل للغسالة بشكل قوي جدا، ممكن يكون مياه قوية زيادة عن اللزوم خصوصا لو بتشغل موتور، أو ممكن يكون في مشكلة في الصمام، وممكن يكون في مشكلة في العوامة.